Salut, chers étudiants, on va entamer quelques exercices concernant le quatrième chapitre, la combustion des matériaux organiques dans l'air. Bon, le premier exercice, compléter les vides par ce qui convient. La première phrase, la combustion, point, produit toujours du dioxyde de carbone et de l'eau. إذا بعد كنشوفوا لي برودوي هما ثاني أكسيد الكربون والماء، أعرفوا أن هاد لا كومبيسيون هاد الاحتراق احتراق كامل. إذا هنا لا كومبيسيون كتسمى كومبيسيون كومبليت. إذا هذا كيتسمى احتراق كامل. Pour la deuxième phrase, la combustion produit en plus du dioxyde de carbone يعني ثاني أكسيد الكربون et de l'eau يعني الماء، من غيرهم عطونا لو كربون، يعني هذا ديوكسيد الكربون، عطونا هذا هو الماء، هذا كنضيفهم باش تفهموا دي كربون أوسي دي مونوكسيد دو كربون. إذا بعد كتلقاو هادو عرفوا أن هاد لا كومبيسيون هي انكومبليت، كتسمى احتراق غير كامل. إذا ندوزو لا troisième phrase. Une matière organique est formée de molécules qui contiennent toujours des atomes. أي مادة عضوية كتكون من دي اتوم ديالاش دو كربون، نقدرو نديروها بحال هاك الشيء، كتكون من مادة كربون، هادوك ذرات الكربون، دي اتوم ديدروجين، ذرات الهيدروجين، بليس ايفونتيلمون دي اتوم دو. هنا عطونا او عرفوها ديالاش اكسجين دوكسيجين، هنا عطونا ان هذه كتسمى ذرات الازوت دازوت، وهنا عطونا اس يعني ذرات ديال السفخ، وعطونا سي ال هي ذرات الكلور. إذا راه بسهولة هاد الفراز. إذا بالنسبة للكاتريام phrase, la combustion des matériaux organiques conduit à la formation des gaz. Et donc, les gaz sont des gaz toxiques. Les gaz SEM qui peuvent présenter un danger pour la santé. الاحتراق ديال المواد العضوية كيخلقوا لنا بعض الغازات السامة كيشكلوا خطر على الإنسان وحتى البيئة. إذا pour la première phrase هنا la combustion du nylon يعني احتراق النيلون provoque l'apparition des gaz. اش من الغاز هذا كيتسمى غاز سيانيدريك أو غاز سيانير. إذا غاز سيانير لا فورميل شيميك هو اش سي ان، ذرة الهيدروجين ذرة الكربون ذرة الأزوت. بالنسبة لهاد الفراز لا كومبيسيون دي بي في سي بوليفينيل كلورير يعني هادي مادة هي بلاستيكية بروفوك لاباريسيون دي غاز ديالاش ديال الكلورير ديدروجين، غاز كلورور الهيدروجين الرمز ديالو اش سي ذرة الهيدروجين وذرة الكلور. بالنسبة لهذه لا كومبيسيون دي بوليستر يعني احتراق البوليستر بروفوك لاباريسيون دي غاز، هنا غاز ديوكسيد دي السفخ، يعني ثاني أكسيد الكبريت الرمز ديالو ذرة ديال الكبريت وجوج ذرات ديال الأكسجين. إذا نحاولو نشوفو تمرين آخر. Pour le deuxième exercice, عطونا la combustion de la matière plastique PVC dans l'air. ما عطونا خاصك ديما تسطرو عليه بعض الكلمات. produit de l'eau et du dioxyde de carbone le gaz كلورير ديدروجين. عطونا شي كلمات هاني سطرت عليهم مهمين غيعاونونا.
إذا بالنسبة لا question, la première question, donner les noms des réactifs lors de cette combustion. قالوا لنا عطونا المتفاعلات، هاد الرياكتيف كيتسموا بالعربية المتفاعلات بالنسبة لهاد الاحتراق. إذا المتفاعلات هنايا هو البي في سي، بولي فينيل كلورير، اي l'air، وعوض l'air كنقولو بلاصتو اي لو ديوكسيجين، لأنه الديوكسيجين هو اللي كيدير لنا الاحتراق. l'air بصفة عامة، لأنه l'air فيه الأزوت وفيه الديوكسيجين. إذا بالنسبة لهادي donner les noms des produits et leur formule chimique lors de cette réaction chimique. هنا هضرنا على لي رياكتيف يعني المتفاعلات، هنا غنهضرو على النواتج. اشنو هما النواتج ديال هاد الاحتراق؟ إذا الناتج الأول هو ها هو كتشوفو دو لو. إذا لو هو الأول، لو كنديرو لو ونديرو ليه لا فورميل شيميك H2O، وعندنا عاوتاني لو ديوكسيجين ديوكسيد دو كربون، هذا تا هو من النواتج. وعندنا لو غاز كلورير ديزروجين، الرمز ديالو هو HCl. إذن هادو هما الرموز اللي عندنا. نشوفو ثالثا quels sont les atomes qui forment le PVC. Justifiez votre réponse. إذا هنا غنوريكم واحد القضية هنا. إذا عندنا H2O، يعني بعد كتشوف H2O إذا عندنا ذرات ديال الهيدروجين. إذا عندنا لي زاتوم ديهيدروجين يعني H. علاش؟ لأنه وجود بريزونس دو لو فاش في لي برودوي. وعندنا عاوتاني لي زاتوم دو كربون، علاش؟ بريزونس دو ديوكسيد دو كربون. وعندنا اون بليس عندنا اتوم دو كلور، الرمز ديال السيل، علاش؟ البريزونس ديال HCl ديال هاد الغاز. إذا نشوفو آخر سؤال. La matière plastique PVC est une matière organique. Justifiez votre réponse. Oui, c'est une matière organique car elle contient les atomes de carbone et d'hydrogène. Voilà.